احنا ما نقبل واحد يحكي على هالمسكين ولا على هذا لبسها. هاي اللي عندها هي عقلها هيك فقيره. شلون الطفلة ما عاش هاي مو تقول لك انا شفت انواع الظلم بشبابي، تقول شفت انواع، انا تقول ما عشت طفولتي. انتم ما تسمعون، تقول لكم مرت ابوي نوعتنا انواع الاساليب ظلمتني. هي تاكل فقط اذا ما شوف تاكل عبن جوعانه. تقول لكم انا بطفولتي ما ذوق الاكل، انام بلا عشاء، تخدم عليه ابوي ذبني، ما حد يريدني. الزوج اخذني وصحت له مرة وذبني وبعد ما يريدني. احنا ما ندور شكلها، والله حلوة والله مو حلوة والله سودة والله بيع، هذا خلق الله. يا هل بينا عم حلو، يا هل بينا مو اسود، يا هل بينا مو اسمر، يا هل بينا مو وسخ، يا هل ما بينا ما يغسل راسك الساعة ويسبح ويبدل، يا هل بينا لا عنا ولا دونا ما خطأانين وما عندنا غلط وماشيين عدل، يا هل بينا احنا معصومين من الغلط والخطأ. لا عمي، هاي هم انسانه مثلنا، احنا هم نغلط ونخطأ ونلبس، واليوم زين ونظيف، واليوم جديد، واليوم بصخنا، واليوم ما عندنا، واليوم ناكل لنا خبزه وبصله، واليوم ما عندنا، واليوم عندنا لحمه ودجاجه. كل انسان يحب، وكل انسان وكل مرة من حقها تحب وتنحب وتتزوج وتخطب وتنخطب وتختار الانسان. كانت الاهل تفرض على المراة الزلمة، مو هي تختاره مثل هسه حرية وشي. وترى هي مو كبيرة المراة، حتى بعد شابه. كم عندها المسكينة حاطينها بحلقكم. تحبونها؟ شيعة شعب.